وأنتم أيها المؤمنون حقا بعد أن عرفتم من الله وليس من أحمد الحسن أنكم تسيرون على الصراط المستقيم وتدينون بدين الحق الذي يريده الله سبحانه. الذي خلقكم لهذا، للحق الذي عرفتم. اعملوا واعملوا واعملوا حتى ينقطع النفس، فإن في العمل نجاتكم، فلا خير في من يعلم ولا يعمل، بل الحق والحق أقول لكم إن إبليس لعنه الله كان يعلم ولا يعمل، فهو من العلماء غير العاملين. اعملوا بما علمتم وعرفتم من الله سبحانه، دون خوف أو حساب لأي شيء مهما كان عظيما في أعين الناس الذين يحسبون الدنيا والمادة ولا يحسبون الله سبحانه. والحق أقول لكم اطمئنوا أيها المؤمنون، سلام عليكم من رب رحيم. سينجيكم الله سبحانه، لأنه الكريم الغيور الذي يدافع عن شعبه المؤمن المختار في كل زمان. والحق أقول لكم إن الأب الغيور يدافع عن أبنائه وأهل بيته، فكيف لا يدافع الرب سبحانه عن شعبه الذي اختاره؟ نعم، أنتم اخترتم أن تنصروا الله وهو سبحانه قبلكم لنصرة دينه، لأنه الكريم الذي يعطي الكثير بالقليل. فاعملوا واعملوا واعملوا، فإنه سباق إلى الجنة، وطوبى للفائزين الذين تكتب أسماءهم في سجل الحياة الأبدية. كنت دائما ومنذ البداية أقول إن الهداية من الله وليست من أحمد الحسن، فمن يهديه الله سبحانه تزول الجبال ولا يزول، لأنه طلب الحق من الحق وعرف الله بالله واتبع ولي الله بالله. وأما الآن بعد أن عرفتم الحق أقول لكم لا تكونوا أنصار أحمد الحسن العبد الذي يموت والذي لا يقدر على شيء، بل كونوا أنصار الحي الذي لا يموت والذي يقدر على كل شيء. كونوا أنصار الله، لأنه الكريم الذي يعطي نفسه لمن ينصره حقا. الناس يقولون نحن أنصار فلان وأنصار فلان، أما أنتم فقولوا نحن أنصار الله. أنا العبد المسكين أرى أنكم جميعا خير مني، وأرى أني لست أهلا حتى أن أكون خادما لمن آمنوا بكلمات الله وعملوا بكلمات الله وصبروا على الأذى والاضطهاد والتكذيب في ذات الله. وأنا أتشرف وأتبرك بتراب تطأه أقدام أنصار الله حقا. أنا أرى نفسي وعيالي شيئا قليلا أقدمه بين يدي حبيبي سبحانه. أما المال فأنا لا أرى أنه شيء ذو بال أو قيمة حتى أقول أنه شيء قليل أقدمه بين يدي الله سبحانه. كنت ولا أزال أنتظر الموت ليلا ونهارا، لأن فيه فراق أعداء الله ولقاء أحباء الله محمد وآله والأنبياء والأوصياء. فسبحان الله، لم أجد الموت فارا إلا ممن طلبه، ووجدته يطلب الفارين منه طلبا حثيثا. كنت ولا أزال أحب الوحدة وأستوحش من الناس وأستأنس بالله سبحانه. والله يعلم كم يثقل علي التواجد بين الناس، إلا أن كان الأمر بالمعروف أو النهي عن المنكر.
والحمد لله الذي لم يجعلني أطلب الإمامة بل جعل الإمامة تطلبني. والحمد لله الذي لم يهني بطلب الدنيا بل جعل الدنيا تطلبني. والله ما طلبت ملكا ولا حكما ولا مقاما ولا منصبا ولا طاعة الناس لي وانصياعهم لأمري إلا بأمر الله سبحانه وأمر الإمام المهدي عليه السلام. ولولا قيام الحجة علي بحضور الناصر لي لألقيت حبلها على غاربها. والله إن الدنيا عندي كما أرانيها الله سبحانه وكما وصفها أبي علي بن أبي طالب عليه السلام عراق خنزير في يد مسلم. طوبى لكم أيها المؤمنون يا من تقرون حاكمية الله وملكه وتنصيبه سبحانه. طوبى لكم أيها المؤمنون يا من تقرون حاكمية الله وملكه وتنصيبه سبحانه. وأما أولئك الذين نقضوا دين الله ونقضوا حاكمية الله سبحانه ونقضوا التنصيب الإلهي من علماء السوء ومن تابعهم، فأقول لهم اعملوا ما تشاءون إنكم للوارث تمهدون شئتم أم أبيتم وستخسرون الدنيا والآخرة وذلك هو الخسران المبين. وها أنتم تلمسون خسارتكم في الدنيا يوما بعد يوم ويتأكد لكم سوء حساباتكم وتقديركم حيث حسبتم كل شيء إلا الله فما أخفه في ميزانكم وتقديركم وما قدروا الله حق